السلام عليكم. امبارح كان عندي حصه تاريخ فطالب وقفني وقال لي لو سمحت يا استاذ ممكن اسال سؤال؟ قلت له اتفضل. قال لي هو انا بذاكر ليه؟ بص يا سيدي، لو عايز يبقى عندك حماس للمذاكره بطل تشيل هم وانت بتذاكر، خليك سعيد ومبسوط، انت بتقوم بعمل عظيم عند ربنا سبحانه وتعالى، انت في نعمه يمكن غيرك محروم منها، فخلي عندك امل وتفاؤل وركز على النجاح. على فكره انت قادر تنجح زي فلان وفلانه وتفرح زي فلان وفلانه، بس كل الحكايه ان الموضوع محتاج تعب شويه، بس في نفس الوقت التعب ده انت بتحتسبه مجاهده عند ربنا سبحانه وتعالى بشرط انك تستعين بربنا وتخلص النيه لله. يعني انا ممكن ابقى بذاكر وباخد حسنات ودرجات، ايوه طبعا، مش النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي قال من سلك طريقا يلتمس فيه علما، اي علم بقى، علم شرعي علم دنيوي، اي علم هيشارك في رفع شأن الإسلام والمسلمين. الجزاء بتاعه بقى يا رسول الله سهل الله له طريقا إلى الجنة. ياه، للدرجات العلم ده مهم قوي كده؟ أيوه طبعا. هو المهندس المسلم لو مش موجود مش هيكون دلوقتي الإسلام والمسلمين وجود في العالم المتقدم. مين اللي هيعمل لنا الشغل اللي هو بيعمله؟ هندسة، اتصالات، مباني، أي حاجة. الطبيبة المسلمة لو مش موجودة الناس مش هتحس إن في أي درجة من التقدم العلمي عند المسلمين. طيب هنأتمن مين على علاج المرضى بتوعنا؟ مش ربنا سبحانه وتعالى قال في القرآن ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا؟ الموظف في مكانه والعامل في شركته هو محرك الاقتصاد، محاسب في شركته هو ميزان بيوت المسلمين، المدرس في فصله ومصنع الرجال اللي هيوقفوا البلد على رجليها. كل دول ناس بتقدم دور عظيم جدا في مكانهم في خدمة الإسلام والمسلمين والبشرية كلها. منظومة متكاملة كل واحد فيهم عارف دوره اللي بيأديه علشان يخدم البشرية. سامعك على فكرة اللي بتقول لي ايوه بس احنا لسه محتاجين تقدم اكتر من كده. ايوه يا حبيبي، ما هو ده يكون بيك انت. لو كل طالب من دلوقتي بيجهز نفسه انه يكون فرد في المنظومة المتكاملة ده علشان يخدم بلده وامته، هيحس بمتعة في كل كلمة بيقراها وكل حرف بيتعلمه، وهياخد حسنات وحسنات. وانت لو صبرت واحتسبت وبصيت للمذاكرة من المنظور ده هتحب المذاكرة وهتحس بقيمتك وهتحس ان قد ايه مجتمعك محتاج لك ومستني دورك ناحيته. هتحس وانت بتتعب في المذاكره انك زي المجاهد في سبيل الله، انت بتجاهد المذاكره والتعب والسهر علشان رفعه شأن الاسلام والمسلمين وعلشان تخدم بلدك وامتك. يا قد ايه هتعرف ان ده كرم من ربنا عليك مش ابتلاء والله. هتذاكر وهتتعب وهتحلم ببكره احلى. انت مسلم، انت محور الكون. حط في دماغك ان انت محور الكون وان انت اللي هتغير البشريه. انت ممكن تكون سبب تقدم امتك بعلمك وعملك. وخلي بالك انت مسلم، ربنا خلقك لهدف وغايه، هدفك التمكين لدين الله في الارض وغايتك رضا الله والجنه. عمرك ما هتقدر تمكن لدين ربنا في الارض بالجهل، لازم تتعلم، لازم يبقى ليك قيمه، لان الناس ما بتسمعش غير للي عنده حاجه يقدمها. السلام عليكم.